تحافظوا عليه في رمضان، وهو أمر يسير في الفعل عظيم في الأجر، وهو أمر الذكر، الأذكار. كيف حالك مع ذكر الله عز وجل؟ بتسبح في اليوم كم مرة؟ تستغفر كم مرة؟ تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم كم مرة؟ عبادة يسيرة جدا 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 وأجرها عظيم جدا. يعني لما تسمع في حديث النبي صلى الله عليه وسلم من قال حين يصبح سبحان الله وبحمده 100 مرة، وحين يمسي سبحان الله وبحمده 100 مرة، غفرت له ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. كل ذنوبك تغفر تقول سبحان الله وبحمده 100 مرة، ما تاخدش منك دقيقتين. ده أمر يسير جدا. شوف المشكلة اللي عندك اللي بقالك كام شهر بتسعى في حلها، ورحت الموظف ورحت المحامي ورحت المهندس ورحت مجلس المدينة ورحت المحكمة وعملت كل حاجة وكلمت فيها فلان في مجلس الشعب ولسه ما اتحلتش. طب لما تسمع حديث أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه حينما جاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال له يا رسول الله إني أجعل ساعة من يومي لذكر. قال له يا رسول الله أنا بخصص لي كل يوم ساعة كده أجلس أذكر الله عز وجل فيها، أستغفر وأسبح. فكم أجعل لك من صلاتي عليك؟ أصلي عليك في الساعة دي قد إيه؟ أجعل لك الربع. قال الربع وإن شئت فهو خير. قال أجعل لك النصف؟ قال النصف وإن شئت فهو خير. قال أجعل لك 3/4؟ قال 3/4 وإن شئت فهو خير. قال أجعل ساعتي كلها صلاة عليك يا رسول الله. الساعة كلها هجلس أصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. فقال إذا تكفى همك ويغفر ذنبك. الهم اللي عندك ده ربنا هيكفيك بإنه يحله لك. طب شوف أنت بقالك قد إيه ماشي المشكلة اللي أنت فيها دي وما اتحلتش. طب النبي صلى الله عليه وسلم بيبشرك بحل بسيط جدا كده كل يوم تقول اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. حل بسيط جدا. لما تسمع حديث النبي صلى الله عليه وسلم من صلى علي حين يصبح 10 وحين يمسي 10 أدركته شفاعتي يوم القيامة، أجور عظيمة جدا وأمرها في مفتاح الذكر. أما تجد قول الله عز وجل فقلت استغفروا ربكم استغفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. يعني ربنا عز وجل يقول لحضرتك لو أكثرت الاستغفار سيمددك بكل شيء أنت عايزه، بالفلوس والأبناء والجاه وكل شيء. طب الاستغفار ده صعب؟ استغفر الله استغفر الله سهل. حتى يا اخي وانت جاي المسجد يعني عود نفسك كده وانا رايح للصلاه وانا راجع من الصلاه استغفر الله. ده لو كنت حابب تصلي ما تصليش دي مشكله ثانيه. فاذا الامر يسير، الامر سهل. فاذا عباده عظيمه جدا اسمها عباده الذكر لا تضيع عليه العباده، خاصه ان حضرتك كل عباده في الاسلام لها حد من ثلاثه، اما محدده بوقت او محدده بعدد او محدده بهيئه. كل عبادات الاسلام كده وقت، يعني الصلاه الظهر محدده وقتها من كذا لكذا، بعدد تصلى 4 ركعات، بالهيئه اللي بتقف في الركوع بالشكل الفلاني، السجود بالشكل الفلاني، لها كده. كل العبادات كده، الحج الصيام كل العبادات الا عباده الذكر. فقلت استغفروا ربكم استغفارا، وقال الله عز وجل والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. فربنا ما جعلهاش عدد، يعني استغفر ربنا 100 مره استغفر. طب 200 200 1000 1000 5 5 10000 10، ما بقاش عدد. طيب الوقت في اي وقت، الصبح بالليل الظهر العصر، مش اي مشكله. الهيئه وانا ماشي وانا راكب وانا نايم وانا قاعد وانا بره وانا جوه. فالعباده العظيمه التي ليس لها اي حد نهائي هي عباده الذكر. فاعود نفسي دايما ان انا اذكر الله عز وجل في كل مواضعه، في اي مكان، وانا رايح الشغل وانا جاي وانا رايح الجامعه وانا رايح الدرس وانا قاعد في البيت. وانا في ناس كده تلاقي مثلا قاعد في البيت مثلا ساعات مثلا تلاقيه ما بيعملش حاجه، تلاقي مثلا قافل التلفزيون وما بيعملش حاجه وهو قاعد. يا اخي استغل الوقت ده، قول سبحان الله قول الحمد لله قول استغفر الله قول الله اكبر قول اللهم صل على نبينا محمد. دايما شغل يعني قول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. فعود نفسك دائما ان يكون لسانك لسانا لله ذاكرا حتى تبعث يوم الله عز وجل من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات.